Salam alaikum wa rahmatullah. Aujourd'hui, on va continuer pour les défauts d'isolement في الحلقة رقم 3. دونك الحصة السابقة تكلمنا على لي كونتاكت انديريكت. دابا غنعطي واحد بتيت ديفينيسيون على لي كونتاكت انديريكت. الكونتاكت انديريكت سي لو كونتاكت انديريكت. شنو هو لو كونتاكت دين بيرسون ou animaux ou animal contact d'une personne ou bien d'animal avec des masses mises sous tension. هذه هي الديفينيسيون ديال الكونتاكت انديريكت. كونتاكت انديريكت هي ملي كيجي ان بيرسون او بيان انيمال وكيتوشي واحد لا كاركاس اللي دايز فيها لو كورون الكتريك، هذا هو كيتسمى كونتاكت انديريكت. ولو كونتاكت ديريكت هو ملي كتوشي ديريكتومون الفاز، ما كتمشي ماشي بار لانترميديير ديال الكاركاس، كتمشي ديريكتومون كتوشي الفاز، هذاك سي لو كونتاكت ديريكت. وملي كتوشي الكاركاس اللي هي باركوري بار ان كورون دو ديفو سويت ان ديفو ديزولمون، هذاك يتسمى كونتاكت انديريكت. دونك لي بروتيكسيون كونتر لي كونتاكت انديريكت هما اللي هضرنا البارح. خصنا نحد في الحصه السابقه على لي ريجيم دو نوتر. دونك لي ريجيم دو نوتر اللي كاين لو ريجيم تي تي، لو ريجيم اي تي اي لو ريجيم تي ان، اللي فيها تي ناس وفيها تي ان سي. غنشرحوا هادشي من بعد ان شاء الله. دونك نبداو ب لو ريجيم دو نوتر تي تي. دونك لو ريجيم دو نوتر تي تي سينيفي، هاد لا ليتر الاولى عندها ان سينيفيكاسيون وهاد لا ليتر الثانيه عندها ان سينيفيكاسيون. دونك لا ليتر الاولى بروميير لتر كتعني كتحدد لينا لا ليزون ديال لو نوتر بارابور ا لا تير. والدوزيام لتر كيحدد لينا لا ليزون ديال لو ديال لا ماس بارابور ا لا تير. دونك لا لتر الاولى كتحدد لينا لا ليزون ديال لو نوتر بارابور ا لا تير، ولا لتر الثانيه كتحدد لينا لا ليزون ديال لا ماس بارابور ا لا تير. دونك هاد تي تي كتعني لو نوتر، لان لا لتر الاولى كتحدد لينا لا ليزون ديال لو نوتر. لو نوتر الي lié à la terre. Le neutre lié à la terre. Ou la masse, il est aussi lié à la terre. Donc قلنا première lettre كتحدد لينا لا ليزون ديال النوتر مع لا تير. دونك هنا النوتر il est lié à la terre. ولا ليتر الثانيه كتحدد لينا لا ليزون ديال النوتر ديال لا ماس بارابور لا تير. دونك هنا لا ماس il est aussi lié à la terre. دونك ملي كنسمعوا ريجيم تي تي يعني النوتر لي à la terre ولا ماس لي à la terre. غندير واحد الشيما، حنا دابا باقيين غنبقاو في التي تي تنكملوا التي تي عاد ندوزو الاي تي وندوزو للتي ان. دونك غندير واحد الشيما ديال لو ريجيم تي تي باش نفهموها مزيان. دونك سيبوزون عندي واحد ترانسفورماتور كيكون كوبلي، مثلا هنا تريونغل، هنا تريونغل وهنا ايطوال.
دونك لي بوبين ديال سكوندير ديال ترانسفورماتور هادو ils sont couplés en étoile. دونك هنا عندي فاز 1 فاز 2 et فاز 3. عندي مثلا هنا une ماشين تريفازي، عندي une ماشين مثلا هذا سي ان موتور. دونك لو نوتر ملي كيجينا لو نوتر هو هاد لا ليزون ديال لي تروا بوبين كنشدوها كنلاقيوهم على الطير. دونك هذا لو نوتر. وهنا كاين واحد ان ريزيستونس كنسميوها لا ريزيستونس دي نوتر. دونك الى تذكرتو على ريجيم تي. دونك لو نوتر الي لي على طير، ها هو لو نوتر. كنشدو لانترسيكسيون ديال لي تروا بوبين ديال السكوندير ديال الترانسفورماتور اللي هي هادي كنلاقيوهم على الطير كتعطينا لو نوتر. و لا ماس سون اوسي لي على طير. دونك لا ماس ديال هاد الموتور حتى هي غتكون لي على طير اترافير ان ريزيستونس. كاينين دو بوي دو طير سيباري. دونك هنا عندنا بوي دو طير هنا و بوي دو طير هنا كي سون سيباري. دونك les masses sont liées à la Terre et le neutre il est lié à la Terre. دونك هذا هو l'origine تي. يعني البروميير ليتر قلنا هي العلاقة ديال النوتر بارابور على طير، ولا ليتر الثانية هي العلاقة ديال لا ماس بارابور على طير. دونك هنا تي هي النوتر اللي هي على طير، ها هي، وعندنا الماس اللي هي على طير هي هادي. دونك هذا هو لوريجيم تي. ومن بعد غنرجعوا لهاد لوريجيم تي وغادي نتعمقوا فيه ان شاء الله.